لما بتبلش تمتهن الحزن اللي غرقان فيه وتغذي إحساس الذنب والفراغ اللي عايش فيه. خايف أخسرك، خايف تنغرمي فيه. لما بتخترع عقد النقص وبتوجدها بحالك. كنت تكرهيه نورا، شو تغير؟ شو عم تحسي له؟ وبتلعب بمشاعر الناس لتبسط حالك. أنا هون كرمال المرأة اللي بحبها. ما بقى تقول أنا تعبان، okay رح فل معك، أنا بريء. الحب الحقيقي من الأحد للأربعاء بعد الأخبار على LBCI وال LDC.